المشوشة أو ثحبوث ملالين. شكون اللي يحب يتعلمها؟ Alors القاعدة تاعها واش تقول؟ زوج حبات بيض تقابلها مغرف تاع سميد رقيق. Alors الحاجة الاولى اللي نبداو بها، نحكموا مقلة ما تكونش كبيرة بزاف، تكون صغيرة باش المشوشه تاعكم تخرج شوية شوية خشينه. Alors ندير لها الزيت بهذه الطريقة وتكون من النوعية الجيدة. على المقله راني نهضر. نروح نحطها فوق النار تسخن. Alors انا هنا راح نستعمل 4 حبات بيض، ندير لهم زوج مغارف تاع سميد رقيق، مغرف معمره تاع زيت، ومغرف صغيرة تاع خميره كيميائيه. نخلط d'abord السميد مع الزيت والخميره. قادرة ديري شوية ملح، انا ما درتش. نخلط البيض تاعي مع السميد بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا. Alors نروح نحطهم فوق المقله اللي راهي déjà سخونه. لازم المقله تاعك تكون سخونة très très bien. نحط الخليط تاعي يطيب، نغطي عليه avec un couvercle، والنار لازم تكون هادئة جدا، ما لازمش تقوي على النار. وهنا راني ن vérifier، نحكم une assiette وندورها، وبعدين ندير لها العسل مادام راهي سخونة باه يشرب هذاك العسل. Alors ما بقى لي غير نقول لكم bon appétit tout le monde.